السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة، أنتم تعلمون قد بقي قليل من الوقت للصلاة على الحبيب يوم الجمعة، فعلينا أن نزيد الصلاة على شفيعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. وأنتم تعلمون للصلاة فضائل كثيرة وفيه منافع دنيوية أيضا. إني أريد أن أذاكر معكم قصة قد اشتملت على الفضائل الأخروية، وهي لما مات الحافظ أحمد الشيرازي جاء إلى ابنه رجل فقال: رأيت أباك في النوم وهو في المحراب واقف بجامع شيراز وعليه حلة وعلى رأسه تاج مكلل بالجواهر، فقلت: ما فعل الله بك؟ قال: غفر لي وأكرمني. قلت: بماذا؟ قال: بكثرة الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة، قد قرأنا قصة قد اشتملت على الفضائل الأخروية، فعلينا أن نصلي مرة واحدة الآن. فصلوا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة، إني أريد، إن كانت هذه القصة قد أعجبت أنفسكم فعليكم أن ترسلوا إلى الإخوة الذين يعلمون اللغة العربية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.